السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم. اليوم جيتكم برنامج زيارة، يعني زيارة المتحف بروجي دو، وهذا تلبية لرغبات بعض المشتركين. اليوم إن شاء الله رايحين نشوفوه ونحاول قدر الإمكان نبسط هاد لا برودكسيون إكريت، هاد الوضعية الإدماجية. إذن واش نلقوا في السند؟ باللي يطلبوا منا مش نكتبوا زيارة المتحف، ولكن يعطونا واحد الصندوق تاع الكلمات اللي هو لا بواط اوتي. اذا يكتب برنامج زيارة حسب صندوق الكلمات المقترح، يقترحوا علينا هذاك الصندوق. عند كتابته يجب مراعاة تسلسل وترتيب الساعات والأماكن. طبعا هنا كي نلقوا هكا يعطونا واحد خاوي كيما هكا، طبعا يعطونا باللغة الفرنسية، وهذا راه مترجم باللغة العربية. يعطونا التاريخ، إلا كان كاين تاريخ إكزاكت نحطوه. هنا عندي ساعة الانطلاق، ساعة الوصول، ساعة العودة، وقت الغداء، على الساعة، زيارة المتحف على الساعة. هنا كي نلقوا الساعات كيما هكا، بطبيعة الحال رايحين نرتبوا الساعات من الساعة الباكرة، ثم الساعة اللي تليها، الساعة اللي تليها، الساعة اللي تليها، حتى نكملوا الساعات. هذه يعني حاجة منطقية، يليق نراعو الساعات. صحيح. الوغ دوك نشوفوا واش هو الشكل تاع لا برودكسيون ايكريت. التاريخ راه مفروغ منه يكون تاريخ باين، ويكونوا عاطينه لنا جينيرالمون في لا بواط اوتي اللي هي صندوق الكلمات. خلاص، صندوق الكلمات المقترح. ساعة الانطلاق على، ونكتبوا هنا الساعة الأولى اللي يعطوها لنا. الوغ هنايا سواء هنا عندنا اختيار مع زملائي، مع عائلتي، في الحافلة، في السيارة، صايي. ومن بعد لزيارة المتحف، وأي متحف، لزيارة متحف فنون جميلة، لزيارة متحف المجاهد، إلى آخره. من بعد ساعة الوصول، الوصول على الساعة اللي تجي موالية لهاد الساعة نحطوها مباشرة. ومن بعد عندي زيارة المتحف، دوك رانا ندخلو وين نزورو القاعات والورشات اللي كاينة في المتحف. على الساعة دائما نديرو الساعة اللي تجي بعد هذه مباشرة. صايي. ومن بعد هنا زيارة قاعة ولا ورشة اللي كاينة راه صايي. هنا واش نشوفو لي طابلو، لي سكولتور، لا موني، على حسب واش راه كاين في لابواط اوتي، في صندوق الكلمات. من بعد عندي هنايا وقت الغداء، الغداء على الساعة. ومن بعد نديرو المكان، في البستان، على السطح، على شاطئ البحر، في بستان المتحف، في قاعة من القاعات، إلى آخره، يعني اختياري. ومن بعد هنايا لقاء على الساعة، هنا ثاني الساعة الموالية اللي تجي بعدها مباشرة. لقاء مع من؟ رسام، نحات، عالم ثدييات، مجاهد، فنان، إلى آخره، ومع أخذ صور. هنا كاين ملاحظة في ذو زوج خطرات تلقوا هذا اللقاء قبل الغداء، تلقوا لقاء مكتوبة هنا، يعني الساعة ديروها لها أبكر، ومن بعدها تجي وقت الغداء، يعني هنا السوايع على حسب الترتيب تاع هاد الكلمات. وفي الأخير عندي ساعة العودة، الغوتور، العودة على الساعة، هذه قاع الساعة الأخيرة. هاد الهضرة اللي نقول فيها دوك رايحين نشوفوها في لو بروغرام دو لا فيزيت، هذا اللي راه هنايا. عندنا برنامج زيارة متحف المجاهد في باتنا، المتحف، بروغرام دو لا فيزيت، برنامج الزيارة. شوفوا، ماردي 2 فيفري واش هو التاريخ اللي هي لا دات. ديبار، الديبار هذه هو الانطلاق اللي شفناه، يعني هذا الشيء اللي شفناه هنا بالعربية رايحين نشوفوه ذوك بالفرنسية. وما تقلقوش، راح نخلي لكم هاد الأوراق دائما، نعطيكم لو ليان وين تشوفوهم تجبدوهم. ديبار à 8 heures en bus. ديبار هنا نخيروا له الساعة الأولى اللي معطيانا في لابواط اوتي، à 8 heures en bus، وسيلة النقل en bus avec mes camarades، مع زملائي، pour voir لو musée، وين مشينا لزيارة المتحف، لو musée دو المجاهد أباتنا. هذه
اللي هي اللي كنا نقرأ فيها قبيله. ساعة الانطلاق على الساعة مع زملائي ولا عائلتي ولا شكون واحد فيهم في الحافلة أو السيارة، هنا دايرين اون بوس، لزيارة متحف. متحف هنا اللي قلت لكم هو متحف المجاهد بباتنا، هاني كتبته موزي دو مجاهد باتنا. arrivé à 9h. راكم تشوفوا 8h موراها تجي 9h. نيشان واش هي arrivé؟ هي ساعة الوصول. من بعد واش عندي جوست ابخي، يعني الساعة اللي تجي نيشان نلقوها في لابواط اوتي هي 9h30 9 ونص. نكتبها هنايا à 9h30 visite des salles du musée avec le guide pour voir les photos des martyrs. هنايا واش قلنا؟ زيارة قاعات المتحف مع المرشد لكي نرى الصور تاع الشهداء ولي زارم والأسلحة ولي فيتمون اي لي درابو والألبسة اللي كانوا يلبسوها والأعلام اللي هي هنايا. هاي وين زيارة المتحف على الساعة، هاي زيارة قاعة ورشة لكي نرى كما هنايا نشوفوا ألبسة صور أسلحة إلى آخره. نفوتو دركي à 11h. راكم تشوفوا عندنا 9h30 11h. دائما قلت لكم شوفوا التسلسل في الساعات. راكم تشوفوا 8h 9h 9h30 11h. rencontre avec un مجاهد et prise de photo. لقاء. راكم تشوفوا هنا اللقاء راه جا في الصباح قبل الفطور. راكم تشوفوا مازال ما قالوش تناول الفطور ولا الغداء. الوغ رونكونتر هي لقاء افيك ان مجاهد اللي هي راها هنا قلت لكم اختياريه، خطره تجي بعد الغداء وخطره تجي قبل. هذا واش كنت نشرح لكم قبيل اللي ما فهمنيش. هنا راه عندي لقاء على الساعه، لقاء مع رسام نحات على ثديات مجاهد فنان. هنا بيسكورنا رايحين متحف المجاهد اوتوماتيكمون رايحين رونكونتر افيك ان مجاهد اي بريز دو فوتو، تصوروا معاه مع هذا المجاهد. ا ميدي تشوفوا 11h rencontre لقاء. à midi déjeuner الغداء au restaurant. صحيح الغداء في المطعم. وعندي 14h à 14h retour à la maison. هاي وينها عندنا هنا الغداء جاء من بعد لا رونكونتر. صحيح في البستان في المطعم في على الشاطئ البحر إلى آخره. وهنا في التالي عندي ساعة العودة. العودة على الساعة هي الساعة الأخيرة، العودة هي retour. هذه فيما يخص من يقول لك برنامج. البرنامج يجي دير كيما نهار. وهذا اللي قراوه التلاميذ. راح نقترح عليكم شيء آخر اللي هو يعني إضافة فقط، اللي هي يعني هذا البرنامج بروغرام هذا نحولوه في حالة ما إذا طلب منك التكلم عن برنامج زيارة في فقرة. هذا البرنامج نحوله إلى فقرة نفسه. شوفوا معايا فيزيت au musée du مجاهد، زيارة إلى متحف المجاهد. mardi 8 février je démarre. هنا نديرو كاع au présent. صحيح je démarre à 8h avec mes camarades en bus pour visiter le musée du مجاهد à Betna. Point. Nous arrivons. احنا كنا نديرو l'arrivée au départ, donc je démarre. Nous arrivons à 9h. Point. وصلنا إلى 9. À 9h30, nous visitons les salles du musée avec le guide pour voir les photos des martyrs, les armes, les vêtements et les drapeaux. Nous visitons. هنا احنا كشفناها 9h30 وشفنا visite des salles du musée avec le guide. Visite, c'est un nom. Nous visitons, c'est un verbe conjugué. À 11h, nous rencontrons un مجاهد et nous prenons des photos. اللي هي شفناها هنايا à 11h rencontre, c'est un nom avec un مجاهد et prise, c'est un nom de photo. هذو اسمين هنا حولناهم des verbes. Nous rencontrons un مجاهد
et nous prenons des photos. شوفيها؟ أيوه. À midi, nous déjeunons au restaurant. هنايا à midi déjeuner au restaurant. déjeuner هو الغداء au restaurant. هنا نتغدى في nous déjeunons pardon nous déjeunons au restaurant. نتغداو في الريستورون. À 14 heures, nous retournons à la maison. هنا عندك à 14 heures retour à la maison. C'est un nom, le retour à la maison. Le verbe تاعه nous retournons. يعني نحولوا بكل بساطة واش نديرو؟ نحولوا هاد لي نون نديرهم دي فيرب. هكذا كيما راهم نديرهم دي فيرب. هذا فيما يخص البرودكسيون إكريت تاع لو ميوزيك. ونذكركم بهاد الورقة اللي عطيتها لكم وهدرت عليها، راكم حاصينها، درتها لكم في صندوق الوصف نتاع لو ميوزيك. عطيتكم موديل فيرج خاوي وعطيتكم أمثلة عليه. هذه أمثلة مكتوبة نذكركم به اللي ما شافهش ولا ما شافش لا فيديو. ها هوينا هذا نعاود نديره مع هذو زوج وراقي اللي راهم قدامي باش تزيدوا تذكروا فيه. هنا راه خاوي وهنا راه عام. هنا عندنا انتو مثال عندي او ميوزي دي، هنايا واش راه عندي؟ او ميوزي ناسيونال دي بوزار، الفنون الجميلة. راكم تشوفوا فيه ها هو هنا عندي لا دات، هنا نكتبوها ديريكتومون ساندي 1 جانفي. اريفي ا اور الاولى، الساعه الاولى نحنا كي نشوفوها نلقوها هي 9 اون موين دو ترونسبور، وسيله النقل هنا هي بوس. تشوفوا 10 اور نيميرو 2 يعني الساعه المواليه يلقوها في لابواط عاوتاني 10 visiter le musée pour voir les tableaux, les statues, les portraits et les monnaies à l'aide de guides. هي وينه visiter le musée pour voir les tableaux, les annexes à l'aide de guides. هذه كل كيما راها نزيدوها في الساعة. صحيح. من بعد عندي heure 3 déjeuner CCL ou la place. ها هي وينه midi déjeuner au jardin. jardin هو CCL. وهذه الساعة الثالثة اللي توالي يعني 9 10 ميدي. heure 4 retour à la maison اللي هي 14 اللي تجي موراهم retour à la عودة إلى البيت. هنا راه ما كاش رونكونتر، دي فوا ما تلقوش رونكونتر اللي هي اللقاء مع كاش واحد، واش شرط يتلاقوا، دي فوا يتلاقوا دي فوا نو. ها هما هادو راهم أمثلة منوعة كل خطرة لو ميوزي وكيفاه نحطها لكم معاهم ثاني في صندوق الوصف. نتمنى نكون لبيت طلبكم اللي طلبوا مني لو ميوزي وتكونوا فهمتوا عليا، ولا كان اي استفسار ولا شيء انا في الخدمه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.